هلا بنزل لك يا خلاص. يلا بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله ورحمته وبركاته على الجميع. 17/12 تاريخ آخر طمس، بعد عذاب كم شهر ضلينا نعالج؟ إذا ب 12 يمكن شي 3 شهور بس. الحمد لله عندي الحمد أنا لله. بس عند غيري تعذبت كتير. الحمد لله. اي والله الحمد لله. هذا هو ال baby الأمير بعد فترة عذاب، الحمد لله رب العالمين. يا رب يا دكتور يا رب. إن شاء الله نعمل له احتفال مثل الاحتفال اللي عملوه بالشام إن شاء الله. مع بنتي. شفتك، الله يوفقه يا رب. شفتي؟ الله يوفقه يا رب. شفتي اللهم صل أحلى؟ على الفرحة، عن جد الفرحة حلوة يا دكتورة. فرح حلو، إي والله. الله هيك يوفقها الله إن يديم شاء الله. الأفراح ببيوت والدرب إن العالم شاء الله كله أخضر يا رب. يا رب. الله يخلي لها البنوت الحلوة، خلي لها جوزها يرزق لها إن شاء الله يا رب. آمين يا رب. والله يقويكي على فعل الخير يا دكتورة. يا حبيبة قلبي، آمين يا رب. الله يقويكي ويطعمك إن شاء الله هيك مراد قلبك. تسلمي لي. 9 أسابيع الحمد لله، ألف شكر لله. الحمد لله الحمد لله. رائع انت لما جدا. بس هذيك الصورة هذيك شفنا نقطتين، اختي وامي قالوا لي يمكن توم. يا روحي انت. قالوا لي توم والله، يعني عن جد قالوا لي يا دكتورة الف الحمد لله يا رب. ليكي هذا هو ال baby. الحمد لله دكتورة، الحمد لله. هذا ال baby الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. فاطمة الغالية. هلا ضل لي 10 10 ايام بخلص الثاني. تماما. بفوت بالثالث. تماما. لا اموري الحمد لله بخير. ممتازة فعلا. ما في استفراغ، ما في لعية نفس، ما في ما في ما في شيء. الحمد لله، لانه تحضرنا واخذنا علاج. وهي رسالة للكل، لما انتم بتتعالجوا قبل الحمل وبتاخذوا اللي بتنظفوا جسمكم وبتاخذوا مقوياتكم، انتم بتعملوا حمل كثير إيه هذا الدواء. والحمية. إيه ضلي على الحمية. انه هي شو هي؟ سكر، معجنات، والحليب والجبنة بلاها. تبين هي لازم دكتور. هذا المبيض اليسار وهي المبيض اليمين. لا ما بقى في شيء، بس اذا بدك المهبلة بيبين الجنين اسا بشكل اوضح. بدك رحمك عالي وعنق الرحم طويل ما شاء الله. وكان بيأثر هذا الشيء دكتورة؟ لا وضع كويس على البركة. رح نحدثه ونقول له سلام الله عليك ورحمته وبركاته. نحن ناطرينك بمحبة وبشوق، بس ما لنا مستعجلين، لأنه هلأ مسكنك هو الأمان وهو السلام، وأنت بخير بمكانك. إن شاء الله يعني. حافظ على مكانك وتغذى منيح، وما تعذب الماما كتير، بنعذبها شوي صغيرة. إن شاء الله. بس أنت رايق، وإن شاء الله بتكون خير على الماما. إن شاء الله خير على الماما وعلى البابا وعلى أهلك. إن شاء الله يا رب. وإن شاء الله ربي يحفظك من كل شر، أنت وكل جنين برحم أمه. الله يحفظ الجميع ويديم الأفراح بدياركم. وإن شاء الله بنبشر الماما بأخبار حلوة كتير عنك قريبا إن شاء الله. إن شاء الله يا رب. تسلم لي أنت وهالنغمة القلب، تسلم لي. أمي بتحب أمي بطلبه. إيه؟